هاي يا بنات. البشرة الدهنية ومشاكلها الكتيرة يا دكتور. كل ما اجي احط ميك اب يسيح بسرعة جدا. يا دكتور بيطلع لي حبوب كتير في مناسبات مهمة قوي. كل دي مشاكل للأسف أصحاب البشرة الدهنية بيقابلوها. يلا كله بقى كده يجمع، كل أصحاب البشرة الدهنية يجمعوا عشان هنتكلم سوا في الفيديو ده عن البشرة الدهنية بكل مشاكلها، عشان تعرفي تتعاملي مع بشرتك صح. ومش بس كده، انا هقولك ميزة موجودة عند اصحاب البشرة الدهنية مش موجودة عند البشرات التانية. انا دكتورة دينا محفوظ، انا صيدلانية واخصائية تجميل للبشرة والشعر. وعشان تلاقي قناتي بسهولة على اليوتيوب اكتبي على اليوتيوب الدكتورة دينا محفوظ بالعربي، هيظهر لك كل فيديوهاتي. لو عجبك الفيديو لايك للفيديو وشير للفيديو مع اصحابك، وما تنسيش تشتركي معايا في القناة وفعلي الجرس عشان يوصلك تنبيهات اول ما اعمل فيديو جديد. لازم نفهم حاجة الأول يا بنات، إن كل أنواع البشرات عندنا إفراز دهون عادي، وهو ده عامل الترطيب والحماية اللي ربنا خلقنا بيه. الدهون اللي بتتفرز على الجلد ده أو على بشرتنا هي دي اللي بتدينا الطراوة والنعومة لجلدنا، وهي اللي بتحمينا من عوامل الخارجية زي الشمس والملوثات والشوارد الحرة اللي بتدمر بشرتنا، وبتحمينا كمان من اي حاجة ممكن تسبب لنا حساسية زي المواد الكيميائية. لكن في اشخاص بيبقى افراز الدهون عندهم ده زايد شوية، وهم دول اصحاب البشرة الدهنية. احنا عندنا الجلد فيه فتحات اللي هي المسام، تحت المسام خالص في طبقات الجلد من تحت في غدة صغيرة كده اسمها السيبيشس جلاند او الغدة الدهنية، وهي دي بقى المسؤولة عن افراز الدهون وتطلعها على سطح الجلد من المسام دي. ونتيجة عوامل ما مرتبطة بالجينات أو السن أو البيئة المحيطة بينا أو فصول السنة اللي بتعدي علينا، العوامل دي ممكن تزود إفراز الغدة الدهنية وتزود من نشاطها. زي ما قلنا قبل كده في فيديو سابق إن في فترة من عمرنا بيبقى نشاط الهرمونات عندنا زايد، فهرمون معين كده اسمه التستوستيرون بوجود انزيم معين كده يحول التستوستيرون لحاجة اسمها DHT، وهو ده اللي بيزود نشاط الغدة الدهنية خصوصا في فترة البلوغ وسن المراهقة. وده موجود بحد سواء عند الولاد وعند البنات، بس طبعا التستوستيرون عند الولاد بنسبة أكبر وبتركيز أكبر، والإنزيم ده عند الولاد برضو بنسبة أكبر. طب تعرفي ان بشرتك دهنية ازاي مش مختلطة؟ هتعملي تيست صغنون كده، هتغسلي وشك كويس جدا بالغسول بتاعك وتقعدي شوية. بعدها بشوية هتلاقي المفروض ان الدهون او الزيوت في وشك كلها، مش في منطقة التي زون بس، وهنا كمان على الخدود، يبقى كده بشرتك دهنية. طيب نيجي بقى سوا نتكلم على الاسباب شوية كده. اول اسباب البشره الدهنيه ان انت عندك جينات البشره الدهنيه دي من العيله، حد كان في عيلتك بشرته كانت دهنيه وانت ورثتي الموضوع ده منه. بس برضو مع وجود حبه عوامل انت بتعمليها بتخلي الجين ده ينشط ويظهر. ممكن الجين ده يفضل خامل وما يأثرش عندك خالص، بمعنى انه مش اكيد ان في حد عندك في العيله بشرته دهنيه هيطلع انت كمان بشرتك دهنيه. لازم انت بعوامل بتعمليها بتنشطي الجين ده، باخطاء احنا بنعملها هتكلم عليها دلوقتي. حاجه كمان مهم جدا ان احنا نعرفها زي ما قلت من شويه، السن. موضوع السن، البشرة الدهنية بيبقى نشاطها الزايد جدا في مرحلة البلوغ والمراهقة، وبعد كده بيبدأ الموضوع يقل بالتدريج لحد ما بنوصل للسن الكبير أو الكبر في السن. بيبدأ موضوع إفراز الدهون ده يقل شوية، نشاط الغدة الدهنية بيبقى أبطأ شوية، وده اللي بنلاحظه في التجاعيد اللي بتظهر على الوش، لأن طالما إفراز الدهون بدأ يقل
انتاج الكولاجين والالاستين طبعا هيتأثر زي ما احنا قلنا مع بعض قبل كده، فيبدأ يبان موضوع جفاف البشرة لان الدهون عندي او الترطيب عندي قل، وكمان انتاج الكولاجين والالاستين قل، فتبدأ البشرة تقلب على جافة، ويبدأ يبان عندي الخطوط التعبيرية والتجاعيد نتيجة جفاف البشرة. فاحنا ما نقلقش، البشرة الدهنية مع الوقت نشاطها ده بيقل، بس ده يفهمنا ميزة مهمة جدا لأصحاب البشرة الدهنية، وهي إن عوامل التقدم في السن مش بتظهر عندهم بدري، يعني بيعجزوا متأخر، ودي ميزة مهمة جدا مش موجودة في البشرات التانية، لأن عندهم إفراز الدهون والمرطبات دي زيادة قوي، فبالتالي جفاف البشرة ده هيتأخر لأن إنتاج الكولاجين والإلاستين هيفضل لأطول فترة شغال. كمان في أكلات معينة بتزود من نشاط الغدة الدهنية، وأكيد أصحاب البشرة الدهنية عارفين الكلام ده. حاجات كتير ممكن ناكلها تزود للأسف إفراز الدهون وتطلع لي حبوب، زي المقليات، زي الحاجات الكربوهيدرات البسيطة، الرز، المكرونة، الحاجات دي، الفاست فودز بتاعت بره، كل دي أكلات للأسف بتأثر على الغدة الدهنية وتزود نشاطها. كمان من الأسباب اللي بتأثر على البشرة الدهنية المكان اللي انت عايشة فيه ووقت السنة اللي موجود حاليا، بمعنى ان البيئات الحر قوي واللي فيها رطوبة عالية بنلاحظ ان معظم سكانها من أصحاب البشرة الدهنية. كمان بنلاحظ ان افراز الدهون بيزيد جدا في فصل الصيف. المسام الواسعة، طبعا البشرة الدهنية مرتبطة بالمسام الواسعة، والمسام الواسعة مرتبطة بالبشرة الدهنية، لان المسام دي هي الفتحة اللي بيطلع منها السبم او الدهون. ومش بس كده، الدهون مش بتطلع كده لوحدها، الدهون كمان بتبقى شايلة معاها بواقي الجلد الميت، لان احنا لو نفتكر واللي متابعني عارف ان انا قلت قبل كده في فيديو سابق ان الجلد بتاعنا بيجدد نفسه كل 28 يوم، يعني الخلايا الميتة اللي تحت تتجدد وتطلع فوق على السطح، ويجي بدلها خلايا حية فريش جديدة، وتطلع بقى عن طريق السبم او الدهون دي عن طريق المسام. فتخيلوا معايا كده بقى، لو انا مش بهتم ببشرتي الدهنية دي ومش واخدة بالي منها، مش بقشرها ومش بشيل الجلد الميت، ايه اللي هيحصل؟ المسام اللي عندنا دي هتتملى دهون وكمان خلايا ميتة، تفضل الخلايا الميتة تطلع من تحت وتتراكم جوه قنوات المسام. المسام دي ليها قنوات برضو، يفضل يتراكم دهون وجلد ميت، دهون وجلد ميت، لحد ما يسد لي المسام خالص ويملاها ويعمل لي بقى المشاكل اللي احنا عارفينها، رؤوس سودا، رؤوس بيضة او حب شباب. استخدام روتين بشرة غلط. يعني ايه يا دكتور استخدام روتين بشرة غلط؟ يعني ان انت تتعاملي مع بشرتك غلط على انها مثلا مختلطة وهي اصلا دهنية، او ان حد نصحك بالكريم ده فانت تاخديه تستخدميه وهو ما يكونش مناسب لبشرتك خالص. بمعنى ان البشرة الدهنية ما ينفعش تستعمل اي حاجة فيها قاعدة زيوت، يعني اي كريمات تقيلة. فممكن مثلا واحدة تستعمل كريم حلو وتقول ده الكريم ده جميل خدي استعمليه، وانت تاخديه تستعمليه ويسبب لك مشاكل كتير جدا، يزود لك افراز الدهون ويسد لك المسام كمان. او تستعملي واقي شمس غلط، ودي المشاكل اللي دايما بنسمعها، يسبب لي حبوب. واقي الشمس بيسد لي المسام يا دكتور، واقي الشمس بيلمع جامد على وشي، وانت مش عارفة ان نوع واقي الشمس ده او القاعدة بتاعته ما تنفعش لنوع بشرتك. ومن العادات الخاطئة الفظيعة اللي بنات كتير بتعملها ومش عارفة انها عادة غلط جدا، وهي الافراط في السكين كير. يعني ايه الافراط في السكين كير؟ بمعنى ان انت لما تلاقي بشرتك اويلي او كومبايند تقولي اغسلها كتير جدا، وكل ما اغسل بشرتي كتير الدهون على بشرتي هتقل واحس ان انا قاعده فريش. وده طبعا غلط كبير جدا. ليه بقى غلط كبير جدا يا دكتور؟ لان انتي كل ما بتغسلي بشرتك اكتر واكتر بتسبب لها جفاف اكتر، لان انتي بتشيلي الترطيب الطبيعي اللي ربنا خلقه، وبالتالي الغدد الدهنية بتدخل نفسها في حالة emergency، يعني حالة طوارئ، وتعمل كده انذار الطوارئ
انها تفرز دهون اكتر واكتر عشان تعوض الفقد اللي حصل ده. يعني انت بتيجي تنضفي وشك بتزودي افراز الدهون اكتر. كل اللي مطلوب منك تغسلي وشك بالغسول بتاعك مرتين بس مش اكتر، وساعات لو في غسول شديد يتغسل بيه مرة واحدة بس، ونغسل المرة التانية بغسول لطيف خفيف. كمان عدم اهتمامك ان انت تحطي السان سكرين بتاعك وبتقولي عادي انا هطلع كده سان سكرين اصلا بيسبب لي مشاكل ويبهدل لي بشرتي، ده غلط، لان الشمس هتسبب لك جفاف لبشرتك زي ما احنا قلنا، هتسبب جفاف فظيع لبشرتك. فالغدد الدهنية برضو هتزود نشاطها عشان تعوض الفقد اللي حصل بسبب الشمس. فبرضو الغدد الدهنية هتدخل نفسها في حالة emergency وتضرب الانذار كده وتزود افراز الدهون عندها عشان تعوض الفقد ده. وفي خرافة كده بتقول ان انت لو بشرتك دهنية تعملي سكيب لخطوة المرطب، وطبعا دي خرافة ملهاش اي اساس من الصحة. بالعكس، انت لما تعملي سكيب لخطوة المرطب بتاعك ده، خصوصا لو انت بشرتك دهنية قوي وبتستخدمي حاجة تنشف الحبوب زي فيتامين اي ديريفاتيفز الرو اكيوتان والكلام ده، او بتستخدمي غسول فيه ساليسيليك اسيد، الحاجات دي بتزود جفاف البشرة جدا. فبرضو زي ما قلنا الغدد الدهنية عشان تعوض الفقد ده هتزود افراز الدهون اكتر من اللازم، يبقى انا كده ضريت بشرتي للاسف ما نفعتهاش. فاحنا عاوزين نضحك على الغدد الدهنية ونديها مرطب خفيف، نعمل كأننا بنرطب البشرة عشان هي ما تزودش افراز الدهون اللي عندها، عشان الغدد الدهنية تحس ان الجلد مترطب وفيه ترطيب طبيعي فنشاطها ما يزيدش. وعامة أسباب البشرة الدهنية ممكن يكون كذا سبب متجمعين مع بعض عشان البشرة الدهنية دي تظهر ونشاط الغدد الدهنية يزيد. فأصحاب البشرة الدهنية نصيحتي ليهم إن هم محتاجين روتين دائم يمشوا عليه، مش مجرد أسبوع أو أسبوعين، لأن انتي وانس إن انتي وقفتي الروتين بتاعك كل حاجة هترجع تاني، والنتائج هتبان ان شاء الله في حوالي شهر لشهرين بالكتير لو انت مشيتي على الروتين ده على طول. النصايح بقى اللي اقدر انصح بيها اصحاب البشرة الدهنية: امشي على روتين دائم طول حياتك خاص بالبشرة الدهنية، غسول يكون خاص بالبشرة الدهنية، بعدها تونر اقفل بيه المسام، بعدها مرطب ضروري خاص بالبشرة الدهنية يكون قوامه اويل فري، يكون لوشن، يكون حاجة خفيفة زي لوشن. السان سكرين بتاعي اول ما اخرج من البيت ويكون برضو في هيئة لوشن او جل، ابعد عن اي حاجة كريم، ما كترش من الغسول بتاعي اكتر من مرة او مرتين في اليوم، واحاول اقلل من الاكلات اللي ممكن تزود لي من نشاط الغدد الدهنية. لو عجبكم الفيديو يا بنات ما تنسوش لايك للفيديو، لان اللايك بيفرق جدا في انتشار الفيديو، وشيري الفيديو مع اصحابك، وما تنسيش تشتركي معايا في القناة وفعلي الجرس عشان يوصلك التنبيهات اول ما اعمل فيديو جديد. واي سؤال سيبوهولي في الكومنتس وانا برد عليه على طول.